يابا طب الكبار دعيسين الصغار، طبعا شي اكيد اللي معاكم عمكم رشاش شمندر. اصعد لكم على المايك. تعال اصعد ولك ابن بالعة العار المسمي لي بك اختك ابن نبال السوري. اليوم طالع على هذا المايك بالتحديد نيج اختك باختصار، اقدح بك اختك على الجدار، اخليك ساس خواتك ياخذ مني وقت نهار، نياك اختك ياخذ حيواني بكل نهار، العب على كساسة خواتك القمر، نياك عرضك بفيلم عالم دار، نياك اختك القحبة الامار، لعن ابوك لابو القحبة ميار، نياك عرضك وانا ابن درع الاحرار ابن القحبة ابو نبال السوري اخت امك لانيك، نياك عرضك وشغل على كس اختك يا ابن القحبة عش الست واللحن والفشار بين القحبة شقدك غدار، لعن ابوك لابو هذا السقار، ولك نياك اختك واكل على كس اختك الخيار، نياك عرضك ولعن ابوك لابو الانبار، تراني نياك عرضك وحط على راس اختك الغبار، نياك اختك يا اخو القحبة وانت ابن قحبة وكافر. اصعد ابن القحبة نياك اختك واتحش بكس اختك الميزان، يبا لما ننزل على الساحات انشعلها دمار، انيك اختك يا ابن القحبة انا وعمك الحجار، تراني نياك اختك انا وعمك الملقب بالمغوار، نياك اختك انا وضلعي ابو سوار. اتحش بكس خواتك المستشار، ارجعني اختك واتحش بكس اختك الصباو، مدري يا اخو القحب الغار، نياك اختك بين القحبة والمقطار. اصعد بن بالعة العار عرض امك لانيك عند الدرع الريف تحت الله بدرجة. اوكي.